عليكم كل متابعينا، تحياتي لكم وياكم الشيخ خالد الذي مصر. الحمد لله والشكر. اليوم 3/11/2025 أول مطر بهاي الكوية، إن شاء الله خير وبركة. والأجواء طبعا باردة، يعني بردت منها الشيء. أنا حاليا سارع بالكلابات لتجهيز الطرقبة إن شاء الله. تحياتي لكم. طبعا أي شخص عنده استفسار بخصوص علاج عمليات، سفرة إلى الشمال، سياحة داخل مصر، يقدر يتواصل ويانا، بيكون خير وتسلمون.